السلام عليكم. نهار جديد او vlog جديد، فيديو قصير بغيت نشرح فيه واحد المعلومة مهمة بزاف على حسب الفيديوهات ديالي اللي كنصورهم ديال ال live المباشر ديال ال giveaway ات اللي كنديرهم. من طبيعة الحال هذوك الفيديوهات ما تيكونوش في القائمة ديال الفيديوهات في الصفحة الرئيسية اولا في الفيديوهات العاديين، انما كيكونوا في الفيديوهات ديال البث المباشر. وبغيت نشرح هذه المعلومة هذه لان بزاف ديال المتتبعين، بزاف ديال الناس اللي كيكونوا كيتسناو الفيديو المباشر. من طبيعة الحال كاينين الناس اللي كتكون خدامه اولا مشغولة ما كتشوفش الفيديو المباشر وما تيعرفوش على انه راه كاين الفيديو في القناة، ولكن هما باش يشوفوا شكون اللي فاز وكيفاش دازوا المراحل ديال الناس اللي ربحوا في القناة ديالي من طبيعة الحال ال giveaway ات اللي كندير. فاليوم غادي نحاول انني نشرح لكم بالضبط فين تمشيو تلقاو الفيديوهات ديال les giveaways. الفيديوهات العاديين راهم تينزلوا عاديين في القناة، ولكن الفيديوهات اللي كيداروا مباشرة فهادو كينزلوا في جهة واحدة اخرى في القناة ديالي. داكشي اللي غادي نوريكم دابا نيت في القناة ديالي في اليوتيوب. من طبيعة الحال اول حاجة غادي نمشيو نديروها هي غادي نفتحوا اليوتيوب، وغادي تحاولوا هاد الحوايج اللي غادي نقول لكم هما اللي غادي ديروهم. بطبيعة الحال ملي غادي تمشيو للقناة ديالي سيمو شير، هذه هي الصفحة ديال القناة ديالي. من طبيعة الحال كي كتشوفوا الا جينا نهودوا لتحت غادي تشوفوا غير الفيديوهات ديالي اللي هما عاديين، ولكن هنايا غادي تحاولوا ما امكن انكم غادي تجيو غادي تبركوا فين كاين سيمو شير. هنا كاين ثلاثة ديال الحوايج مهمين. كاينه الصفحة الرئيسية، ومن طبيعة الحال الصفحة الرئيسية كتعطيكم غير الفيديوهات العادية اللي كنزلهم يوميا. الحاجة الثانية هي انه كاين هنايا الفيديوهات. من طبيعة الحال ملي كتبركوا على الفيديوهات كيعطوكم الفيديوهات كاملين اللي نزلتهم مؤخرا او لا اللي قبل، ولكن الفيديوهات ديال البث المباشر اللي كنديرهم على حساب ال giveaway ات، اي فيديو دار بث مباشر فعليكم انكم تجيو لهنايا فين كاين البث المباشر غادي تبركوا. هادو هما الفيديوهات ديال البث المباشر اللي درتهم من نهار فتحت القناة ديالي. فهاد الصفحة هادي غادي تلقاو كاع الفيديوهات ديال البث المباشر اللي كنت درتهم، سواء ديال ال giveaway ات سواء ديال الماربيه وفيديوهات وحدين اخرين. من طبيعة الحال الفيديو ديال اخر giveaway او اخر مسابقة صورتها هو هذا ديال شكون اللي فاز ب50 الاورو، وهادو هما الفيديوهات ديال البث المباشر. كي شرحت لكم كاينه الصفحة الرئيسية، كاين الفيديوهات وكاين البث المباشر. اللي ما شافش فيكم الفيديوهات ديال البث المباشر سواء اللي فاتوا او لا ديال اليوم، ديما الله يجازيكم بخير، ديما الفيديوهات ديال البث المباشر راهم كاينين في القناة، سيروا شوفوهم وتما غادي تعرفوا كيفاش دازت المسابقة وشكون فاز بالمسابقه. من طبيعة الحال حاولت انه يكون فيديو قصير وشرح بسيط. شكرا لكم، شكرا على الدعم ديالكم. نتشوفوا في فيديو جديد ان شاء الله عما قريب. تهلاو في راسكم، السلام عليكم.